السلام عليكم ورحمة الله. الخوت كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مبروك العواشر، مبروك هاد الايام المباركه، كليتو شبعتو الحمد لله. اليوم بغيت نوريكم كيفاش تتم صناعة علم ديال البوليزاريو، كيفاش تصنع العلم ديال البوليزاريو في اقل من 2 ثواني، وكيفاش تمت صناعة الدولة الوهمية، باش تعرفوا ان الدولة لا قيمة لها والعلم ديالها راه كيفاش مستورد ويعني مشفور، العلم مسروق ويريدون سرقه الارض ديالنا اللي هي الصحراء المغربيه، وهيهات ان يقدروا على ذلك، ما عمرهم ما يقدروا يديروا هذاك الشيء. كيفاش داروا البوليزاريو؟ تصنعوا ال drapeau، وما صنعوش، صنع لهم ال drapeau، يعني صوبوا لهم العلم. اولا اش داروا البوليزاريو؟ جابوا العلم ديال فلسطين، هو هذا كنعرفوا، هذه هي فلسطين، العلم ديالها فيه الكحال، الابيض، الخضر والاحمر، هذا هو العلم ديال فلسطين الحبيبه. علاش جابوا العلم ديال فلسطين؟ لانه باش يستعطفوا دوك العرب وبانه يبان بحال شي دولة عربية جديده، فهمتي؟ وهذاك العلم تيحبوه الناس، ويعني كلشي القلوب ديالهم تهفوا العلم، وشي نهار يترفع ان شاء الله هذا العلم هذا. اختاروهم هذا العلم لهذه الغاية هذه، لرمزيته عندنا كمسلمين وكعرب. هذا العلم الفلسطيني اختاروه، هذا العلم الفلسطيني تم اختياره، هو هذا كحال، بياض، خضار، حمار، هذا العلم الفلسطيني، عاشت فلسطين حرة ان شاء الله. اختاروا هذا العلم هذا، شنو داروا من بعد ملي اختاروا هذا العلم هذا؟ بالزرب هذاك الشيء vite fait، بالزرب هذاك الشيء كيتصاوب. جابوا العلم، ماشي جابوا، l'Algérie خدات العلم ديالها، خدات هاد النجمة هذه ديالهم حطوها هنا، يعني داروا بحال ما هكذا بالفوتوشوب، sélectionnaو هادو، عاوتاني هادي تاهي sélectionnات، داروا copier، قطعوها بالمقص، خداو من العلم، حيدوا هذا وداروا له هنايا coller. شفتو كي داروا لها؟ قضية سهلة، سماوها الجمهورية العربية المتحدة الاشتراكية، ما شنو، الديمقراطية الكاريانية، ساكنين في الكاريانات، يعني ما عرفت فين، الصحراوية ساكنين تما في ديك الرمال، سماوها جمهورية. وفي حين داروا هذا العلم فلسطين. الخوت راه مسروق هادي، راه قرصانة هادي، راه حقوق المؤلف غير محترمة في صناعة هذا العلم هذا، راه حقوق المؤلف وحقوق هذه، راه سرقة العلم ديال دولة معروفة هي فلسطين، وداروا هاد النجمة ديال l'Algérie باش يبينوا بان التبعية ديالهم l'Algérie. هكذا تم صناعة العلم ديال البوليزاريو. ديما ديروا لهم هذا الفيديو هذا باش يبقاو ديما، فهمتي، ديما يكحلوا به عينيهم ويقولوا بانه راه ما عندنا لا دولة لا والو. اين كانت البوليزاريو قبل سنة 1995؟ وفي التاريخ فين كانت شي بوليزاريو؟ اسم مستهجن واسم فيه مترو. الله يهديكم البوليزاريو، ديروا عقلكم. تما 40 عام في المخيمات ما ولفتوهاش هذيك تما، اش بغيتو تجيو ديروا في المغرب؟ بقاو تما، الله يهديكم، بقاو تما. الناس ما تيعرفوا غير ديك الارض هي اللي تيعرفوها، ولدوا فيها، خصهم ياخذوا الجنسية ويبقاو تما في l'Algérie. الخوت هذا العلم ديال فلسطين، ما تصدقوهمش هادو، ولا العلم ديال فلسطين هذا غير شافرين، الله يهديهم وصافي. العلم فلسطين تيبقى علم فلسطين. وشكرا لكم على المتابعه، اخوكم سفيان تيحييكم. بقاو معنا، فهمتي، ديما connectés. شكرا لكم على المتابعة وعلى الاصغاء.